السمع، الإعلام القدير. ويعني عايز أقول إنه بالفعل بقى عضو من أعضاء خلال استرسال فرصات أيمن البدري، ورأيت أنا أحب لك سبحانه بجد أستاذ أيمن البدري، وشكر من رواد خلال استرسال التأمين. وبصراحة يجيك بيقعد طول الوقت ما بيزعلش أبدا من التأخير، وإن أنا بقدم قدام ناس كتير. شكرا يا هو بيعرف، شكرا استاذ محمد والله. بس استاذنكم بس الناس بتاعت الكوره بتاعت صليبي وحاجات زي كده، مش عارف اقف زي الشعره اسند على طول ده زي ما ده احلى جنب محمود سيد البني. عارفين بس يا ابني كم خطوه كده عدوا في حياه الواحد من لاعب كوره لحد بيشتغل مذيع راديو لحد بيشتغل في الجامعات بتاعت المجتمع المصري. اتذكر منها حديثين مهمين في حياتي لغايه دلوقتي مش عارف اخرج منها. أول حاجة إن أنا رحت شفت الشاعرة القادمة في نادي معلمي الجيزة، وكنت قلت الكلام ده قبل كده عند الشعر المفاضل في ما كان مسمى بوقت راديو الصيف. حط عند شعري تمام، كانت نادي معلمي الجيزة صوت الصعيد، وكانت أستاذة أيام من شعرة، وكانت أحد الأبواب الكبيرة اللي خلتني أدمن الشعر، فيجب أن تصنعه مصحة لعلاج ادمان الشعر. بعد ما سمعت استاذ ايام واستاذ سامي سجون واحمد حسن عمر اللي انا يعني زي ما هم بيقولوا كده باجي يسمعونا اسمعه واسمع نص ساعه. فانا من كتر بس عشره الكون عملت محاوله، كان استاذ احمد حسن عمر كتب لي عليها تعليق وقال لي ايمن دي محاوله ايه ده وانا عايز اسمعها. فيعني اقول بقى وانتوا لو عايزين تخرجوني بعد كده او تقولوا لي مفيش الصالون تاني انا وضعك واحد وتسالني بحبها ليه؟ فده ردي يا عبد الله. وقفت كما بتصاب بسخط. اقول لك ايه وسيبه ايه اذا كان ضحكه او طب. لكني اكيد بحبه ليه؟ عشان فيه من سواد شعرك. واحب النيل عشان وياك بقول فيك بقول عنك. واحب بلادي بصفاتك، واحب ثقافتك يا عبد، واحب كلامي وياك نهار او ليل، واشوف الدنيا بعيونك جميل في جميل، وياك بكون فارس بصهوة خيل، ولو جيت يوم مقبول ده بكون اخلص لسان الدين، بموت للشوق واشوف بكشافه بتهيد، واخاف المس ايديك سلام ياخدني الحلم ارض بعيد، وبحذر عيني تتسمر على جيدك، وبسرق نظرة لشفايفك، وبسرق واحدة على حنة تزيد ايدك، وبحلم كل يوم بيكي قمر وسط نجوم لمعة، واقول عنك كتير بالشعر وشرط ما تكونيش سمعة، وبستنى لقى عيوننا ما بين زحمات وناس جمع، واكون طاير بصوت ضحكك على وداني، وانا مدى تكوني بخير ما بتعاني، ويشرق يومي على صورتك مع اغاني، وامشي طريق اكررها تونسني في حرماني. وادي حالي يا عبد الله، انا متصاب بسهم الله، ومن صبني ما يضربه، وما بالي غير دعائي بالله. شكرا. انا وحش امشي. روح. انت اللي هروح عشان كده كده بس اسمعش شعر. اكل عيش كمان.